كان اكو بطة بيضة وبطة سودة. البطة البيضة جابت بيضة سودة، والبطة السودة جابت بيضة بيضة. البطة السودة نامت على بيضة البطة البيضة، والبطة البيضة نامت على بيضة البطة السودة. يعني شنو صار؟ البطة البيضة نامت على البيضة البيضة للبطة السوداء، والبطة السوداء نامت على البيضة السوداء للبطة البيضة. بعد 21 يوم طلع كتكوت أبيض من البيضة السوداء، وطلع كتكوت أسود من البيضة البيضة. الكتكوت الأبيض اللي طلع من البيضة السوداء واللي نامت عليها البطة السوداء ابن منو؟ والكتكوت الأسود اللي طلع من البيضة البيضة واللي نامت عليها البطة البيضة ابن منو؟ لا تقول لي الكتكوت الأبيض اللي طلع من البيضة السوداء هو ابن البطة البيضة، ولو أن البطة السوداء نامت على البيضة السوداء للبطة البيضة. ولا تقول لي الكتكوت الأسود اللي طلع من البيضة البيضة هو ابن البطة السوداء، ولو أن البطة البيضة نامت على البيضة البيضة للبطة السوداء. لأن الكتكوت الأبيض هو مو ابن البطة السوداء ولا هو ابن البطة البيضة، والكتكوت الأسود هو مو ابن البطة البيضة ولا ابن البطة السوداء. هسه راح تسألني لعل هذولا ولد منو؟ من الأول أنا قلت كان أكو بطة بيضة وبطة سوداء، والبطة البيضة جابت بيضة سوداء، والبطة السوداء جابت بيضة بيضة. كان أكو بطة بيضة وبطة سوداء. البطة البيضة جابت بيضة سوداء، والبطة السوداء جابت بيضة بيضة. البطة السوداء نامت على بيضة البطة البيضة، والبطة البيضة نامت على بيضة البطة السوداء. يعني شنو صار؟ أكمل لو ضجت؟ أنا قلت من الأول مرة جابت بيضة مو باضت، جابت بيضة مو باضت. أنا ايش ما أدري أمهاتهم منو؟ خلصت.